صباح الخير عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. الخوت، ان شاء الله كما شفتوا في la miniature، ان شاء الله اليوم غادي نحاولوا اننا نركبوا الكاربيراتور اللي كنا من شحال هادي باغيين نركبوها، لانه ان شاء الله ما بقى لينا والو، غادي نشدوا بها الطريق. غنحاولوا نركبوا ان شاء الله اليوم الكربيراتور ونحاولوا نشوفوا الفرانات. عندي الفرانات هما شوية ناقصين، ونضربوا طليله على الماكينه، وهذا يعني غتكون لمسات الاخيرة ان شاء الله، صافي، باش غنحاولوا اننا نشدوا الطريق. كما العادة الدراري، الا كنتي انت او انت اول مرة كتفرج فينا في هذا الفيديو، الدراري ما عليكم الا تابوناو عندنا وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد، باش ان شاء الله ما يكونوا واصلين في الرحلة فيما نحطوا ان شاء الله شي فيديو ولا شي حاجة يوصلكم الجديد. كما العادة تابوناو عندنا وبارطاجيو هذا الفيديو. اللي شاف هذا الفيديو الدراري وعزيز علي انا يبارطاجي معكم هذا الفيديو هذا باش ان شاء الله تعم الفائده. دابا غنحاولوا اننا نديماريو 103 ديالنا وغنتجهوا لعند ال cycliste ديالنا. يلا بدات كطيح شوية الشتا. الموتور ديالنا الدراري راه هو فين حاطينه، كما كتشوفوا راه الشتا بدات كطيح. نحاولوا نسرعوا به شوية قبل ما تزيد تجهد شوية الشتا. وكما العادة الدراري اللي كيسولوني على بالنسبة للسفريه تعطلت، الاخوان راكم نتوما عارفين 103 راه ماشي ديال السفر. حنا غنديروا هذه المغامرة هذه على ود الناس اللي طلبونا على هذه القضية هذه ان شاء الله، وغيكونوا مغامرات اخرين بال 103. علاش طائنا تل moins 5 ان شاء الله؟ لان الدراري الجو راه باقي فيه الشتا وباقي الريح، راه باش تشد به الطريق الدراري وكاين الشتا وكاين الريح راه شوية risque بال موتور صغير، فهمتوني الدراري؟ وخاصة الموتور الصغير السعة ديالو راه صغيره، 103 السعة ديالو راه صغيره، يعني ما تكونش الطريق والهواء ضارب في الوجه ديالك راه كتضعف لك الماكينه، وكاين طلاعي وكاين شحال بزاف، المهم بزاف ديال العوامل. حنا حاولنا نشوفوا الوقيته اللي مزيانه وبانت لينا في الاول ديال شهر 5 ان شاء الله. كما العادة راه غادي نشدوا بها الطريق، كيكون فيها جو زويون. والبداية ديال الرحلة ديالنا ان شاء الله غادي نتجهوا ان شاء الله من الرباط، وغتكون الرحلة ديالنا للشمال. كما كتعرفوا راه كاين طلاعي وكاين هباطي، شي قلت لكم الدراري على ود الريح. هذا ما كان الدراري، وخليكم معنا دابا نتجهوا لعند ال cycliste. بسم الله الدراري، نديماريو المويطير. بسم الله. راه بارد. المطر راه باقي بارد الدراري. راه ما تسد ما تحل. نديرو ليه شوية ال contrôle. شي مشكل هادو ان شاء الله كون بدلتي. هادي كرات ثلاثة هي بيضاء راه. تبدل لهم وساعو من هنا. بلاطو باقي مزيان، بلاطو نديرو ليه شوية الزيت ياك la graisse. ما زيرتيش له السلسله؟ ما زيرتليش السلسلة وما زالت الفرانات حتى هما، خصني نشوف الفريدوات. إيه، تشوف الفريدو ديال ال frein. اللور كيشد ولكن القدام والو، القدام راه والو. قدام مريض قدام. ياك. قدام في هاد الخلاص en panne. واخا تدور. واخا القدام ناقص. خصو تزيار ولا الفريدوات ناقصين. كان فيه واحد ال erreur ديال هنايا خصو يولي مزيان. هذا هو ترجع. اي هذا ال boulon ترجع. هو ال frein خصو يكون مزيان ومخشي في هذا الغار هذا مزيان. تحل. واخا انا غنريباري لك هاد البلاصة حتى هي شوية مزيان. ولا بغيتي نبدلو لها حتى الفيريدوات بان لي هادو بحال تيزلقو. ياك حنا نحلوهم ونشوفوهم كي دايرين. بانوا لينا باقي فيهم هذا هو، ما بانولناش نبدلو فريدوات. المهم الحاجة اللي تخلينا نخليوها. قلتي له حزيت من ماشي مشكل. كيلو حزيت من ال culasse ولا غير؟ لا، كنت يخرج شوية من ال bougie وكذا. ال bougie. إيه، وحاله عادية مزيانه. Normal. ايوا. لا تستعصي الى الخطا. لا، ما تنبعيش الخطا. الشيء اللي غيطيحك هاد خوتنا هادي، تقدر تشري وحده جديدة كتكون كتركب وكذا ولا نشوفوا بلاش. شحال دايره. شي 60 درهم. ياك؟ صافي. نشوف. كتكون دابا عندها داك الرويج هي ديالها. هاد البلاصة اللي مهرسه وكتوحل، هذه هي بلاصتها هنا خلاص. وشي شوية ديك البياسه ولات في صالح. النهار الاول راه كانت كتلصق اخي سامي. ان نهار فاش يلاه صاوبنا. قبل ما نصاوب النهار قبل ما الاول كانت يتصاوب. كتلصق. كان فيها الكيك نيت. ها. كان فيها الكيك نيت. ما عرفت والله ما عرفت. بحال دابا ما كانش فيها داك الاش على هذا. لا، كان هذا نيت. ديال ايريزار. ديال الايريزار ما كان ديما لاصق، واخا درنا الزيت، واخا درنا الزيت زايده، واخا كلشي. كان المشكل ديالها هي ما كانتش كتطلقش، ما كتعطيش l'essence اللي خصك. المهم هذا يخلي واحد شي المهم انا في الطريق، خلي واحد شي حتى هي. المرايات زوينين اللي درتي لي. ياك؟ ولكن فيهم واحد المشكل. ديالهاش؟ انا نقول لك دابا. ما تيتحركوا. كيتحركوا لانهم لاصقين في العظم، ما لاصقينش لا. ما لاصقينش في ال poignée. كيديروا الهكا. لا، كيفيبري، mais كيفيبري الموتور، ما كتشدش الشوفه من هنا، كتولي تفيبري. كتولي كلها يا كوني كنركب هنايا ما كانش غتفيبري، mais جينا نركبو هنا لقينا هاد ال tige قصيور، كان خصنا نقطعو هذا باش نركبوه. بوحدهم، مرايات بوحدهم كيركبوا هنا. ماشي هاد النوع. دابا هادو mais ركبناهم في العظم مع ال guidon، ال guidon مع كتفيبري مع الماكينه، ملي كتكسيري هذاك vibration كتطلع للمرايات، والمرايات للداخل كتولي مضبه محركه. تفيبري تتولي مضبه. فهمتي دابا ال plan شنو طرا؟ واخا، خلي تنسالي. نشوفوا ولا ما كرهتش نديروهم خصها هنايا. تزير. انا راه ما كرهتش ديال صراحة هنا نجيبوهم بوحدهم. هنايا. لا، ديال هنا بوحدهم. ولكن عاديين. اي. عادي. وعندي زوينين هذوك، راه هما اللي كنت غنوريك كيف هذاك الدري مصاوبهم هو طوالا على هادو، هادو كيجيو هنا. هاي دايرين. ماشي هادو تا هما دابا نريباريهم لك، غيقدروا يتزكاو. ياك؟ خصهم يتزيروا. وصافي نشوفوهم شنو. المهم ما تحركتش في هاد المدة. ما كانش علاش بزاف بالليل، ما عطيتهاش الطريق بالليل باش نعرفوا واش غتحرك ولا ما تحركش. غيكون عندك غير ال réserve. قلنا نديروا لها ديك السيديه ديال اللي كتخرج 12 فولت. فهمتيها؟ باش حتى جا شي ضو مجهد كسيرينا شي كسيره شو مجهد ما هذيك تضبط لها الامور. هادشي اللي بغيت نشرح لك انايا. هذيك كي كسيريتي كيما كسيريتي. راه هادشي اللي بغيت نقول لك. شوف لي واش باقي فيهم mais. ضاربين النص. ياك؟ واش بالك؟ ضاربين النص، الا درتي وحدين جداد غتكون القضية احسن. ياك، من الاحسن جداد. شفتي تكريسه واقيلا. غندير ليه شي la graisse ويماه هاد الروايد اللي قدام. احسنهم هي ديك اللي فيها اللورما، هذه دابا فيها ال bille احسن، المايو اللي فيه اللورما. دابا هذا نقدروا نضربوا به الطريق. مالو، يعني نضرب به الطريق. حنا شوف لي واش ال service واش غيخدم لنا الطريق وصافي. انا مخدم هاد المدة اللي دازت واخا. اذا نشوفوا في ريدوات اخرين ديال دير شي وحدين جداد. صافي لا مولانا، هادو راه كلاو شوية، هما باقيين عامرين شوية ولكن اللهم عامرين. هادي راه كلات. هي كتلعب شوية. اي، كلات الشحط. وديبانيو بها وصافي، كانت نيطوايا. ديبانيو بها. كنعاودو نبدلوها جديدة هادي. نديبانيو بها. هذا بلاتي نجيب له الزيت نديرو ليه دابا. طيب السخونيه بالطريق. والسلسله. سلسلة تكريسه شوية وتزير حتى هي. هادشي ضروري الواحد خصو يديرو. هذيك الجنطه اللورانيه راه حكيتي شوية، راه بانت شويه، ولكن راه مازال خصها. المهم هو الخدمه. مازال خصها شويه. هو المهم هو الخدمه. المهم تكون خدامه مزيانه، هما داك الزواق ديالها ماشي مشكل. حيت كانت واحد الوقيته كانت شنو سميتو، كانت مسديه بزاف. معيبة، هي خدامه ولكن معيبة. السلام ولدي. السلام عليكم. شي رقم مزيان. حاله ممتازه. ياك؟ هذا راه بدلته جديد هذا. ياك. الاخر اللي كان فيه راه مخبيه من اللور، وهذا راه جديد خديته. وشنو الفرق؟ حيدتيه. واه قلت لهم نركب. لا ما دارش ال erreur، قلت انا نركب واحد جديد ومن نخلي واحد احتياط. ركبت هذا جديد والاخر الاحتياط درتو عندي. زعما ما داير ال erreur لا هو الاخر كان خدام. اي لا مزيان، اذا غيبقى هكا واخا حتى لهنا مزيان. حاليا هذا هادشي طبيعي. واخا دابا راه نقدر نركب هاد ال 15 وما تعجبنيش نعاود نركب الاخرى، راه حال وعقل. لا هذيك تبقى تبان ليا ما هيش، ما تعرفش شنو كاين. لا هذيك اخرى. ياك. سي دور، ولكن بلاش. لا ماشي. دابا تكون باش ملي كيتزير الموتور باش تجمع. بصح راه كاين la trace ديالها في الحديدة. فاش كتجمع، ملي كتجمع، ولكن واخا تبغي تهرب على هذيك العملية واخا تبغي تهرب عليها ما عندكش كي دير. ما كدير لا مشكل لا والو. لا هي راه يستحسن ما تقيش، لان تقد تقطع. ما تتقيش بزاف، ما تتقيش بالسرعة ديك النهاية، السرعة النهائية ديالو. واخا اذا حنا اللي بغيناها نعدلوها. نزلو ال pièces اللي غناخدو خي سامي. نديروهم هنا. صافي فريدو هاد الشابو هذا راه باين. نديروه. صافي ناخدو شي كابلي. لا خصنا ناخدو الكابليات ديالنا. اجي حقا ديال الكابلي ديال ال frein قدام نحتاجه ولا هذا خدام؟ نقدروا نبدلو. شوف بعدا هذا. ها؟ ناخدو كابلي. ناخدوه؟ شوف نتايا قول لي خدام ما خدامش ناخدو كابلي، بغينا نديرو شي حاجة مزيانه باش ما فهمتي ما نديروش en panne في الطريق وصافي. هذا راه زوين صحيح. ياك. خلي هذا راه باقي يضرب. غنحلو هكا ونعاود نريقلو على الاخر. صافي ما بغيناش تقطعوا لنا الكابليات وصافي. الكابلي اللي ميت نحيدوه. الكابلي اللي واكل العصا. شوية حيت ما زيرناش ملي كنا. لا راه لقيتو مرخوف. ياك. وقول لي اخي سمير. شنو بالك نسوديو هذيك اللعيبة اللي بقات لنا في الشاكمه اللي كتنفس؟ إن هي من هنا. لا ماشي من هنا، من هنا. اي. من هنا نضربوا على واحد الدورة ديال ال soudure من هنايا. عاد تخنفش ومن هنا غير لا بغى غير بوانتي. غير نبوانتيو غير من هنا باش باش ما يتسد لينا التقابي لا، ما يعني. عيتسدش. ياك. غير باش ما يطيرش. لا، هو ما غيطيش، هو شاد غير داك التنفيسه اللي كيتنفس، شنو بالك؟ اللي كيتنفس ما عندك ما غير. المهم هي عندها اشكالية ديال كيطير هادشي. هذا المهم ما طاش نهار اللي ركبناه، على عقلتي راه باقي هو هو. وخلي باباه راه زايد في التنفيسه. ياك. لا، تيتنفس الموتور حيت خصو ضروري يلقى منين يتنفس. صافي على مولانا، صافي. راه يتحرش كيحيد منا شوية بعد هذاك الصدر. كي داير اخي الداودي؟ مزيان. بخير. كتسالني واحد الامانة اخي الداودي بقات. اييه. ها؟ اه. شنو هي؟ bougie. bougie، الله يعطيك الخير. في غنعرفها انا. وانا مخباك نسيت انا في الفيديو، عاد قالوا لي الدراري راه ما خلصتيش ال bougie. انا شفتها في البوجي وكنت غنقولها، قلت خليه حتى يجي عندي ونقولها ليه. وانا عرفتي باش تفكرتها؟ اه. في الفيديوهات كيقولوا الدراري راك حسبتي حساب ونسيتي ال bougie. ونسيتي البوجي. وحق الله، هو الدراري نخلصوا ليه البوجي ديالو، ها هما. هذيك النهار تفكرت عشت ياك. الفيديو وانا نتفكر قلت لا البوجي. ال carburateur 15. لا، هذه منهم. هذا الرخام. اي خليها. فين هي الطاليان؟ ديال الطاليان هذه، ياك؟ الطاليانيه هذه، هذه مزيانه. نديرو هذه made in Italy، صافي. شي جوج فيشات بحال هادو. جوج. وفي ريدوات ديال ال centre. ها انت. لا، راه مزيانه بلا ما مزيانة. نكرفسها. صافي ناضيه. هذا هو. هو جوج، شوف لينا شي فريدو. بغيتي مزيان ديال فرنسا. شنو هو؟ شحال دايرين من؟ كاين ديال فرنسا 60 وكاين هادو كيديروا 40. رانا حنا نضربوا بهم الطريق وغادي نرجعوا. ما تيفناوش. هادو ما عرفناهم واش ديال فرنسا ولا العاديين هادو. بحال راه ال compteur. فين هو ال compteur؟ انا نشوفوه دابا ولا الداودي. هادو اللي عندي انايا اين نوع؟ هادي اللي عندي انا اين نوع؟ هاد الفريدو اللي عندي جبت ليك. ما عرفنا واش هادي ولا فرنسا. اش بالك هادي غيكون هادي؟ لا لا، هادي واقيلا. ما عاديش. ياك؟ هذا ما عاديش. ما عاديش. احنا نشوف. نشوفوا العادي، اي. شوفوا العادي كي داير. هنا في هذه الحديدة. كاين ما دايرينش الحديدة هنا، دايرين هاد المادة هادي. ياك. نشوف. دابا هذا العادي. اي، المهم. المهم شوف هذا. متوسط. فيه بعدا هذا. وشحال هاد الفرق بين هاد العادي هذيك و d'origine ديال 40. تم؟ ياك. و بانوا لي أنا كاين كيف كيف. اشكال، لا راه واخا كيف كيف. الفرق في الرخامه ماشي في الشكل. وها كيتهرسوا من هنا. من هذا الجزء هذا كيبقاو يتهرسوا. دابا هذه 40 واخرى 60. إيه. عطية ديال 60 على 400 تمشي لك 40 درهم. شوفوا غير. ما صحاحنش. ياك. هادو دابا فيهم ال risque تلقى يتهرس منهم. بوليما. انا نشوف. شوفوا ديال الاخرين كي دايرين. d'origine كي دايرين. نشوفوا الاخرين. هي هادو خوت هادو. ياك. هادو تعول عليهم. هادو. ما تعولش عليهم. هادو ما نعولوش عليهم. ما ثاني. صافي هادي راه غادي الداودي غيدير معنا الثمن. ضعيفة ماشي وهادي مشكل. شحال غليظه. شي حاجه. حيد شي حاجه ضروري. vrai بصح صافي ناخذوا هادي. ناخذ 60 درهم. سير. قول لي ال compteur، شنو هي ال compteur عندك؟ واحد مدور. compteur اللي ما كاينش. لا، ديال ال digital، ديال البيكالا. ديال ال numérique داك، ماشي ال centre، هذاك اللي كتركب الشاشة بوحدها. عرفت، هذاك ما عنديش، ما كنديروش. تيركب في البيكالات واقيلا. بيكالا بحال هذا، فين هو بحال هذا؟ يكون فيه قرا. شوف هذا. ورينا هذا، راه خاصو compteur يكون. ديال البيكالا كيركب في الموتور، ديال البيكالا كيركب في الموتور. زعما يخدم في الموتور هذا؟ اه. حيت كديروا غير كديروا في الرويده، غير في هذا دابا كيخدم بلوتوث، هذا ماشي خير. وهو هذا كتركب في الرويده. أييه. هذا هو هذا. هي البياسه ديال الرويضه. هي هذه البياسه ديال الرويده اللي كديرها. مزيان. وهذه تفيكسيها في هاد خونا هذا فين غنديرو؟ شنو هو هذا؟ واخا هذا كيديروه في السلك. وهذا شنو هو هذا؟ هذا وقيلا هو اللي كيكابطي معاه، وقيلا هذا هو اللي كيجي مقابل لهادي باش قدوز عليه يبقى يحسب. بصح دابا راه انت راه ال schéma ديالها راه كاينه هنا. غيكون. ضروري طريقة الاستعمال مع طريقة التركيب. هاي شتيها. ها هي كتركب في الكادر هادي، شتي هاي. هادي. هاد البياسة هاي. هاي هادي كتركب في الكادر، شتي. كدير لها سميطه، ها هي سميطه، كتخشي فيها سميطه كما دايرين لك هما هنايا، وكتركبها في الكادر، والاخرى كتركبها في اللعيبة ديالها في هذيك في السلك. السليك. هادي. صافي، هي راه بلوتوث، كتحسب كتكونيكتا مع الاخر، وهذه كتركبها في ال guidon ولا شوف فين. هذيك ال set اخرى mode. خاصو ال schéma هادشي. ما داير داك الحجرة بانت لي ما خص شحال دايرة هادي؟ 100 درهم. نفس الوقيته ديالها. دابا هو وقالت هادي بالحجره. فيها حجره. هي هادي فيها الحجره، نشوف. تا فيها بين شنو فيها température normalement، فيها الساعة وفيها kilométrage، ثلاثة الحوايج كيكونوا فيها. هكاك ودور. هذيك وتخشي الاخرى. لا لا، هذيك حتى هي فيها حجره، لا، هذيك كتخشى فيها حجره. وقيلا شنو داير الجلده. شوف فهم شي حاجة خويا سامي. تخشي حجره وكتدور عليها الجلده، شي هذيك تماك. ودي تجي هنا. وهذيك كتدور عليها. خطنا نديرو هي الاولى هنايا، خطنا نديرو هذه هي الاولى هنايا، هكا فينا واحد ال cache. اي. واخا هادي. دابا دير المسمار. المسمار، لا، خصها تدور. الحجرة ما مقلوباش. خصها تحس بها بحال كدور. حجره ما نظنش، لا، الا قلبناها ما تشتش. ما تشدش. لا، خصك تضرب من الجناب. دابا normalement هادي غتكون بحال هكا، انا خصك من هنا. شي هادي بلاصة. ها. هاد النحاس وقيلا هو اللي غيكون. لا، ما كنظنش. اودي. داودي هي. قلنا جوج زلايف. زلايف. ديرو من الشابو. الشابو ديال جوجي. الشابو ثلاثة ديال الكوليات. فريدو. ويدو. واحد dégripant. واحد dégripant. و الصويك ها هو، نجربوها نشوفو. هادشي اللي كاين، السويك 100. ما فيهش. لا لا لا، 130 كيدير. ياك. صافي يلاه سير شوف لي شحال ال total هنايا. قلنا 20 208 4 درهم ونص، 50 و20 و100 هي 403 درهم. 403 دراهم. ايه. هاكا. نعاودها باش نتأكدو: 20 208 4 درهم ونص. شي واحد السويق خديناه ونشوفو كي غادي يجينا بعدا في الموتور. ما خلصناش الدراري، تنشوفو كي غيجينا هاد ال plan هذا كيعيش. السويق ديالنا ديال السفريه وهذا ان شاء الله اللي غنديروه. تحل دابا هو راه ما كيعمر، راه كيتنفخ. ها شحال هو محطوط عنده. ديكريبيو شوية داك. ولا dégrippant راه غنديروها الدراري لهاد الجانطه. المهم راه حكيناها، شوفي ولات مزيانه، باقي نزيدو لها شوية dégrippant ونزيدو نحكوها. تنقات اخويا، شوفي كي ولات، ولا راه كانت صفراء. اللي يطلع. ايه. هادو شوية عامرين على الاخرين. صحاح يعني. الاخرين قول لي دغيا تهرسوا دوك اللي كنا خديناها. بلاصة عيانه شويه. وهي كتهزها. كتلعب من هذيك البلاصه. المهم نقداو بها دابا. هادشي اللي جيتي تبقى متبعو لا. ما تساليش، ما تسالي. ما يتسالاش لك. هذا ما يسالي الدراري، ما هما ديما خلي الحاجة دقه دقه، كل حاجة شويه، كل مرة شويه. دابا راه شحال من واحد كيقول لك واه تا انت centre وهادي، تا انت pièces رخيص، كلشي رخيص، ولكن راه ملي كتجي شي كتبقى تخدم فيه وتشريه كيبداو يصدموك في الاثمنه. فينا هي الرخوصيه؟ ها. واللي فينا هي الرخوصيه؟ وحق الله، ها هي عطاش، ها شوف مزيان. خصنا نصاوب. دابا خصنا نحيدو هذاك ال carénage كامل باش ندوزو لل forge نركبو ليه داك l'ormat ديالو باش يشوفوا الناس. انت l'ormat شوفوا هنايا كيتزعزع من هنايا ومن هنايا. ضروري دابا هادو خصنا نبدلوهم باش ما يبقاش يلعب وكيتزعزع نيت، ماشي زعما غير شوية ولا. دابا هادشي راه سبابو حتى ال secousses. اليامات اللي كان ال montisseur ما خدامش، كان هو كياكل العصا. الساعة اللي ضاع هذاك الشيء. كان هو كياكل العصا. ال 103 ديالنا راه ملي كنجيو نخدمو فيها الدراري راه كنحلوها كاملة، كنخدموها، راه ما كنقتصدوش عليها، راه كنخسروا عليها فلوس باش ان شاء الله تبقى ديما مزيانه، باش نتوما تولعوا معنا. خصني شي صباغه اخي سامي، خصني شي صباغه. ها راه من مور السفر غنعاودو نحلو هادشي كامل اخي سامي، غنخليوها الكادر. شوف غنخليوها المقص. لا تخلي هذاك الشيء اللي تتصبغ. كلشي يتحيد. ما كاينه فسخ ليا اخي سامي. هي فسخ ولوح. فسخ ولوح. هبط لي يدك. لا، فسخ ولوح. صافي صافي، تلاح حداهم، ركب الجديد. وعليكم السلام. ثابتة مزيان، شوفوها واش صالحه مزيان. الاخرى جات واسعه. شي شوية كتلعب بحال هاديك. ماشي بحال هادي متثبته. ولا كانت خدامه صافي نديرو لها غير نديرو هاد التحتانيه هادي. نديرو لها غير الفوقانية. دي ديالها وصافي. من الفوق مزيان، من التحت نديرو هادي. من فوق راه جات هادي مزيانه، من تحت خلينا غير الخير ديناه. ضروري la graisse اخي. صلاة على النبي. هادي اللي داير عليها الفيلم. الفيلم ديالها بسيط. ها. والفيلم ديالها بسيط. فيها كتكون طويلة، هادي لا كتكون فيها هادي. ديالو poisson. لا وحده وكيفاش دايرة سبحان الله. نعم الخط. الكربيراتور ديالنا هي ركبناها، بقينا ندوزو لل tuyau ديال l'essence، صافي نديرو الفلتر ان شاء الله ونسدوها باش نديماريو ونسيوها دابا ان شاء الله. خلق لك ازمة. دير لنا ازمة دبلوماسية اخي. ال tuyau ديال l'essence الدراري هو غنبدلو داك ال tuyau، لان هاد ال tuyau الدراري راه جانا قصير، ما وصلش لينا الكربيراتور. نعاودو نديرو tuyau اخر جديد، ها هو دابا هذا راه رطيطب زويون هذا. سبحان الله التيوات هادو اخي سمير كيقصاحو، كيجيبو مرطبين كيقصاحو، ما عرفتش علاش. تيقيسوا l'essence تيقص. ياك هذا راه جبتو، راه كنرطب في حال هاد التشكيل هذا، راه كيقيسو l'essence كيوليو حجره. صافي تفيكسات. هادشي واحد الطريقة اللي قلتي. يا ماما راه كان خصنا ناخذ وحده اخرى. اييه. لا قلنا نديبانيو prochaine. دابا prochaine fois ان شاء الله المرة الجاية ونبدلوها حتى هي. المهم هي راه خدامه، هي المشكل ديالها تهرست من هنايا، هذيك ال vis ديالها اللي كيشدها تهرس. المهم هي راه خدامه. شي موسى ولدي الداخل. صافي ها هو ركبنا ال tuyau ديالنا د l'essence. Comme ça غيكون c'est bon. طلقوا ليه l'essence. طلق لي. طلقوا ليه l'essence، ايوا نديرو طيب الفلتر. الامانة. خصها تخشى من تحت. الله يبارك. الصلاة على مولانا. وراه كيكون عنده واحد ال ressort هو هنا اللي كيكالي الماكينة، ياك؟ الشيخ كيكاليها. تتبقى الاخر الماكينة اللي تتبقى تقيس مع هاد الاخر. هاد مقص عندك صبعك هاك. مقص قال تا ما تكون كسيري. كدوز على هاد الكابل هذا، شو راه اللي طرح. وقف على شمام دايرين حاله. طلق عاوتاني. هذا من جهة نجربوها واش باقا في كلام ما عرفتش. باقي لا يطلع l'essence دابا. قبل ما نديماريو خاصنا نتأكدو من كلشي واش خاصنا. عاود. حاجة مشوشيه. ما كيتباع شي joint اخر بحال هذا؟ هذا راه عاد تيتصاوب هذا ها الكانيطه. ياك. اصطناعي. ركبنا الكربيراتور 15، طراونا فيها الدراري جوج ديال المشاكل. اول مشكل الدراري هو ملي جينا نخشيوها دفعناها، شوف منين تحلات، دغيا تحلات من هنا الدراري. كما قلت لكم طراونا جوج المشاكل. اول مشكلة جينا ندفعوها باش نلصقوها، شوف منين تهرست لينا. هادشي راه دفعناها واحد شوية، قصناها وهي طردك، يعني هادي راه made in ايطالي. وشوف المشكل اللي طرا لينا فيها. المشكل الثاني الدراري la rentrée ما شداتش، la rentrée مكسيريه هي على الاخر ديالها، و la rentrée ديالها مكسيريه بزاف، فهمتوني الدراري؟ la rentrée ديالها مكسيريه بزاف. المهم دابا غنمشيو نشوفوا شنو يدير معنا فيها. المهم الدراري رجعنا ليه الكربيراتور، صراحة والله الا تعامل معنا معاملة زوينة الداودي تبارك الله عليك. المهم راه كتشوف هذا الفيديو هذا راه الرجولة، راه بزاف ديال المولين بليس راه ما يديروش معاك هذا الحل هذا. اول حاجة كما قلت لكم الكربيراتور غير قصناها في هذيك اللعيبة باش ندفعوها وهي تحل. ثاني حاجة ال carburateur déjà هي فيها مشكل ديال la rentrée، ملي ركبناها لقينا la rentrée زايدة فيها بزاف. دابا راه خدينا الكربيراتور الثاني ركبناه الحمد لله بخير مزيان، والداودي رديناها ليه وراه قسم معنا الصبر مسكين حتى هو دابا راه ضايع فيها، راه ما غاديش يمكن يردها. هذه هي الثانية، ها هي دابا باقي يركبوا لي داك البيبا ديالها ياك. باقي تما. ها هي الدراري غنعاودو نركبوا هاد البيبا باش تجي معاها نيشان، باش ما نعاودوش نديرو داك القضية ندفعو بيدينا باش تعاود تحل. ها هي عاوتاني غنعاودو نركبوها حتى هي، وفيها خير فيها خير. شي شوية منكش ياك. نحيدو هذيك ونركبو هادي ان شاء الله. هذيك راه اصلا الفم ديالها راه حفا، شتي ما بقاش كيعض. تقمار. على شي جوج مرات هادي بنت ليا بحال كبير الفم ديالها، ياك؟ اه وسع من هذا. ها انتم الدراري، الدقة دابا في هاد الكربيراتور راه مزيانه، الاخرى راه كان فيها مشكل الدراري. سمير، مزيانه هادي، ياك؟ اخوان، الموتور ديالنا راه كملناه الصراحه، دابا ولات الكربيراتور فيه مزيانه. المهم راه خصنا نضربوا ليه واحد الغسيله، راه تكرفص بهاد الشتا هادي، نضربوا ليه شي غسيله كما داك النهار ان شاء الله. صافي، بالنسبة للامور دابا راه مزيانه. دابا اللي بقى لينا الدراري غادي نركبوا ليه داك ال sac، راه غناخذوه حتى هوايا كما تشوف في الفيديو، داك ال sac داود الرحلة باش غنركبوه ليه. الصراحة راه جا معاه زوين ولا داك اللوين. صافي، هادشي اللي بقى ناقصنا دابا ان شاء الله. بقى لينا دابا غير نشدوا الطريق ان شاء الله. المهم راه غنحط لكم الفيديو نهار اللي غادي نكون غادي نشد الطريق، راه غادي نعلم الدراري، المهم باش تعرفوا الفيديو وقتاش غيكون باذن الله. وكما العادة، الا كنتي انت ولا انت اول مرة كتفرج فينا في هذا الفيديو الدراري، ما تنساوش تدعمونا، تبارطاجيو هذا الفيديو هذا ال max ديالو وتابوناو عندنا. واللي عنده شي سؤال الدراري يسولني، مرحبا به، ما عليه غير.